Go ahead, call police. My son hasn't come back from school yet. Pardon? I said I'm reporting my son missing. He hasn't been back from school. Right. So I haven't seen him since this morning. 29 نوفمبر 1994 عثرت الشرطة على جثة الطفل ريكي واللي عمره 6 سنوات موضوع بغابة تبعد مسافة قريبة من منزله. شكل الجثة كان بوضع غريب. تابعوا تفاصيل الجريمة للأخير لأنه حنتناول القضية من أول وفاة ريكي عام 1994 إلى يوم الحكم على القاتل عام 2022. هلا متابعين. ريكي نيفا طفل عمره 6 سنوات من مواليد 4 مارس 1988. يعيش مع والدته روث وأختيه شيريدان وروشل. كانت العائلة تعيش بمنزلهم بمقاطعة ويلاند ستيت. طبعا اسم الوالدة روث راح يتكرر هواية خلال القضية، فمن أقول روث عرفوا أنه هي الوالدة. ريكي كان عنده أخت أكبر منه اسمها ريبيكا. ريبيكا كان عمرها 8 سنوات وما كانت تعيش مع العائلة لأنه هي كانت متبناة لعائلة أخرى. نشأة ريكي كانت ضمن عائلة مفككة أسريا، لأن والد ريكي تريفور هارفي انفصل عن والدته روث عندما كان عمر ريكي 3 سنوات، الأمر اللي أدى إلى خلل بنظام الأسرة ماديا ومن كل النواحي، إلى أن انتهى الأمر بوضع بعض الأبناء وبالأخص ريبيكا الأخت الأكبر لرعاية التبني. مواقف كثيرة كانت اختبرت شخصية ريكي اللطيفة والشجاعة أيضا حسب وصف أخواته الأصغر منه، فإنه على رغم صغر سنه كان ريكي يشعر بالمسؤولية تجاه أخواته شيريدان وروشل. بالنسبة لظروف العائلة المفككة وطلاق الأبوين، أكيد وضعهم المادي ما كان أفضل شيء، فأغلب الأحيان المنزل كان يخلو من الطعام، والأختين شيريدان وروشل عندما كانوا يجوعوا كان ريكي يتصرف لهم بالأكل لدرجة أنه كان يسرق الأكل حتى يسد جوع أخواته. يعني لهذه الدرجة كان طفل متحمل للمسؤولية. أكيد ما شجع من خلال هالكلام على أنه الأطفال يسرقون ويقومون بأعمال خطأ، لكن حتى أوضح لكم شخصية هذا الطفل المسكين وكيف الظروف القاسية حولته إلى طفل بعقل يسبق عمره بكثير، فتحمل المسؤولية صفة أكثر الكبار ما يتصفون بها، فما بالكم وهذا طفل. نجي إلى منزل عائلة ريكي. منزل العائلة كان عبارة عن فوضى بمعنى الكلمة، منزل يفتقر لكل معاني النظافة، قذارات هنا وهناك، عدم ترتيب وتنظيم. يعني الأم ما كانت تعتني بالمنزل نهائيا، لكن على الرغم من بيئة ريكي الفوضوية لكنه كان طفل نظيف جدا، يعني لدرجة أنه هو كان المسؤول عن نظافة أخواته شيريدان وروشل. ريكي حاله حال أي طفل، كان يقضي معظم يومه يلعب بالشارع ويتجول بأماكن مختلفة، وكان كثير الاختلاط بالغرباء، وهذه النقطة اللي حتكون سبب نهايته للأسف. روث والدة ريكي كان معروف أنه هي أم مهملة، تعنف أطفالها، كانت تضربهم وتحبسهم أيضا لأنه كانت تتعاطى المخدرات، وأيضا كانت تتاجر بالمخدرات لدرجة أنه بيوم استخدمت ريكي لتهريب المخدرات. يعني ماكو أكثر من هذا انتهاك الحقوق الطفولة. سبب وضع عائلة ريكي وأزمة الأم المالية، فعل الطلاق، وأيضا النفسية بسبب تعاطي المخدرات وحالة المنزل القذرة، كانت روث على اتصال بالخدمات الاجتماعية وطلبت رعاية مؤقتة لأطفالها، لكنهم ما استجابوا لطلبها، لدرجة أنه هي هددت إذا ما أخذوا الأطفال ومنهم ريكي راح تقتله. من ضمن إهمال الأم، ريكي كان دائما يتأخر عن المدرسة، فكان يوصل وقت الغداء تقريبا للمدرسة، والمدرسين كانوا يعرفون يعني قريب انتهاء الدوام المدرسي. أحيانا روث كانت تمنعه من الذهاب بسبب وجود علامات ضرب على وجهه، يعني بعد أن تكون قد ضربت ريكي.
حتى لا تتعرض للمساءلات القانونية. أخوات ريكي شيريدان وروشل أكدوا سوء معاملة والدتهم، وأنه هي مارست أنواع من الأذى عليهم لدرجة أنه أحيانا كانت تحبسهم عراة داخل غرفهم. يعني ما أعرف أي نوع من الأمهات هذه الأم. طبعا الأم روث استجوبت بالمحكمة بعد مقتل ريكي عن كل هذه الأمور، لكن هي نفتها، قالت أنه أنا ما سويت هذه الأشياء. وصلنا اليوم الحادثة ويوم الجريمة في صباح يوم 28 نوفمبر 1994. مثل أي يوم يتناول ريكي الفطور، يتوجه للمدرسة، وكان كالعادة متأخر على المدرسة. الساعة تقريبا كانت 9:30 صباحا، لكن بذاك اليوم ما وصل للمدرسة وتأخر اليوم بأكمله للأسف. ريكي كان متعود يوصل للمنزل الساعة 3:45، لكن الساعة وصلت 6 وريكي ما رجع. هنا روث اتصلت على الشرطة وأخبرتهم إنه ريكي مختفي، وفعلا الشرطة وصلت الساعة 6:17. المفروض إنه ريكي متعود على التأخير والتغيب عن المنزل، والأم أيضا متعودة على تغيبه لساعات عن المنزل. ليش هالمرة وتحديدا خافت من هذا التغيب؟ وليش اتصلت بالشرطة بهذه السرعة؟ هذا الموضوع خلى ألف علامة استفهام عند الشرطة. وصلنا بالأحداث إلى يوم 29 نوفمبر 1994، يعني اليوم الثاني من اختفاء ريكي. الشرطة ما زالت مستمرة بالبحث عنه إلى أن وصلوا إلى غابة بنفس المنطقة. كانت الغابة قريبة جدا من منزل ريكي، يعني 5 دقائق مشي من منزل ريكي يوصلون للغابة وموقع الجثة. تقريبا عندما وصلت الشرطة للغابة وعثرت على الجثة كانت الساعة 12:05. كانت الجثة موضوعة بين أشجار الغابة وبوضع غريب. منظرها كان جدا غريب وحير الشرطة. كان ريكي مجرد من ملابسه وظهره للأسفل وإيديه وقدميه مفتوحة، يعني على شكل نجمة، وكأنما القاتل مارس طقس معين قبل ما يتم القتل. وضع جثة ريكي والتفاصيل الدقيقة اللي اهتم بها القاتل من فتح الإيدين والقدمين واستقامتهم، وأيضا قرب الجثة من منزل ريكي. يعني احنا قلنا انه الغابة تبعد تقريبا 5 دقائق مشي، يعني المكان جدا قريب. هذا جعل الشرطة يعتقدون انه القاتل نفذ الجريمة بكل هدوء وثقة وما كان خايف من انه ينكشف. ايضا من ضمن ملاحظات الشرطة انه ريكي كان مستحم، يعني كان نظيف متسبح جديد، وايضا لاحظت انه هناك نزيف داخل عينه، وكانت توجد خطوط على رقبة ريكي، الأمر اللي أثبت للطب الشرعي أنه سبب الوفاة هو الخنق بواسطة حبل الجاكيت الجلدي اللي كان يرتديه ريكي. طبعا مقتل طفل بهذه الطريقة البشعة يعني جعل الشرطة تبدي بالتحقيق والتفتيش الفوري حتى يعثرون على أي دليل يوصلهم للقاتل. بيوم 30 نوفمبر 1994 تحديدا الساعة 9:30 صباحا، الشرطة عثرت على ملابس ريكي اللي كانت موضوعة بصندوق بعد مسافة قليلة من جثة ريكي بالغابة، واللي كانت تتضمن حذاء أجلكم الله، ملابس المدرسة، بنطلونه، سترته، يعني قميصه الأبيض، وأيضا ملابسه الداخلية كانوا موضوعين داخل صندوق. كانت الملابس نظيفة وكانت داخل جيوب بنطلون ريكي الألعاب الصغيرة اللي يمتلكها أي طفل بعمر ريكي، مثل بطاقات، الصفارة، الأشياء اللي يتبادلوها الأطفال ما بينهم بالمدرسة واللي تدل على براءة الطفولة. جريمة قتل طفل بهاي البشاعة وهذه التفاصيل المحزنة يعني جعل الشرطة يبدأون بالتحقيق بالقضية. والد ووالدة ريكي وجهوا نداءات على التلفزيون للحصول على أي معلومات ممكن تدلهم على قاتل ولدهم، لكن عندما ظهرت روث والدة ريكي على التلفزيون الناس اتهموا روث بأنها غير مهتمة بوفاة ولدها من خلال رياكشن وجهها، وربطوا بين تعاطيها للمخدرات وتعاملها السيء مع أولادها وتعنيفها إلهم.
فبدلاً من أنه يتعاطف الناس مع روث وقضية وفاة ولدها، أصبحت مشتبه برئيس بالقضية. وفعلاً تم تفتيش منزل ريكي وعثروا على العديد من الكتب عن القتلة المتسلسلين والسحر الأسود والجرائم أيضاً. وجدوا صورة لرجل يرمز إلى طقس معين يشبه الحد كبير الوضع اللي كان عليه جثة ريكي عندما عثروا عليها، وهو على شكل نجمة. المحققين ربطوا ما بين هاي الأمور واستنتجوا أن روث هي قتلة ولدها بنوع من طقوس السحر الأسود، وأنه هي رادت تتخلص منه لأنه زوجها الجديد ما كانت علاقته جيدة مع ريكي، فلهالسبب قتلته ونفذت الجريمة بمنزلها بالليل ونقلته للغابة، والصبح بلغت عن اختفائه. هذا السيناريو اللي اقترحته الشرطة. 19 كانون الثاني 1995 تم استجواب روث واتهامها بقتل ريكي، لكنها نفت علاقتها بالموضوع وإنه هي ما قتلت ولدها. الشرطة اعتبرت روث متهمة بقتل ريكي، لكن بعد محاكمة استمرت 16 يوم تمت تبرئتها من قتل ريكي، لكن تم حبسها 7 سنوات بسبب تعاملها بقسوة مع أطفالها والأساليب العنيفة اللي كانت تتعامل معاهم من خلالها. هذه كانت عقوبة قاسية جدا، خصوصا بمرحلة كانت روث تبحث عن قاتل ولدها ريكي. وبهذا الوضع بناتها شيريدان وروشل راح يذهبون لرعاية التبني، يعني حتكون انحرمت روث من أولادها الثلاثة. تم إطلاق سراحها عام 2000 وتوفى زوجها وهي داخل السجن. هذه الأثناء الشرطة كانت تحقق بقضية ريكي، لكن لم يعثروا على القاتل، فصنفت على أنه هي قضية باردة. روث عندما أطلق سراحها تزوجت شخص اسمه جاري روجرز، وبدأت هي وروجرز فتح قضية ريكي من جديد، إصراراً منها على معرفة القاتل وتكفير عن ذنبها. فوضعوا محققين بدأوا بتجميع أدلة كانت الشرطة غفلت عنها أو حرفتها وقت الجريمة عام 1994، لأنهم كانوا يتهمون روث بمقتل ريكي، وهذا الشيء جعلهم يتغاضون عن أدلة كثيرة كانت رح توصلهم للقاتل الحقيقي لو استخدموها صح. أول هذه الأدلة أنه عند تشريح جثة ريكي كانت آخر وجبة داخل معدة ريكي هي وجبة الإفطار، تم هضمها جزئياً، يعني ما تم هضمها بالكامل، وهذا يعني أنه ريكي تم قتله خلال 2 ساعات من تناول وجبة الفطور، يعني تقريباً 9:30 صباحاً. لكن الشرطة وقتها قالوا أنه تم قتله قبل يوم بالليل، وأنه روث بلغت الشرطة صباحاً. أيضاً من ضمن الأدلة اللي عثر عليها فريق المحققين الجديد أنه حذاء ريكي أجلكم الله كان مغطى بالطين، وهذا يعني أنه ما تم نقله بالسيارة للغابة مثل ما اتهمت الشرطة روث وقت وقوع الجريمة. وأيضاً من ضمن هذه الأدلة المهمة اللي تغاضت عنها الشرطة واللي كانت راح تكشف القاتل وببساطة، ما أعرف هذا التغاضي كان سهواً أو عمداً، ما أعرف. من ضمن هذه الأدلة قلنا أنه بمنطقة ريكي خلال عامين قبل ما يتوفى يعني حدثت حالات من الاعتداء الجسدي، الاعتداء من النوع الثاني من أطفال لأطفال، لكن الشرطة تغاضت عن جميع هذه الأدلة واتهمت الأم روث بقتل ريكي. من خلال مراجعة فريق المحققين الجديد على جميع الأدلة اللي كانت موجودة بمسرح الجريمة، تمكنوا من العثور على شريط لاصق تم استخدامه لأخذ عينة من ملابس ريكي وقت الحادث، فتم إرساله إلى الطب الشرعي حتى يتم تحليل الحمض النووي على الشريط اللاصق. فعلا فبراير 2016 كانت نقلة بقضية مقتل ريكي. تم التعرف على هوية القاتل من خلال ملف تعريف الحمض النووي. القاتل هو شخص اسمه جيمس واتسون، عمره 36 عام، من مواليد أبريل 1981، يعني وقت وقوع الجريمة كان عمره 13 سنة. منو هذا جيمس وشلون توصل لريكي؟ والد جيمس كان يسكن بنفس العقار اللي كان يسكنه ريكي، وكان واتسون عنده معتقدات غريبة وسلوكيات أغرب.
هذا الشاب اللي عمره 13 سنة كان متهم بإشعال النيران بصورة متعمدة، وأيضا اتهم بإلقاء القنابل الحارقة على مبنى شرطة النقل البريطاني، وهذا تسبب بأضرار كبيرة بالمبنى، وتم سجنه لمدة 6 سنوات بسبب هالفعل. وأيضا من جرائم جيمس واتسون قاتل ريكي أنه اعتدى على رجل عام 2018 اعتداء جسدي، اعتداء من النوع الثاني. وأيضا من ضمن جرائم حمل سلاح ناري في مكان عام، وكان متهم ب 17 عملية سرقة و11 إدانة بالسطو، يعني مجرم شامل. ب 22 نوفمبر 1994، يعني قبل أسبوع من مقتل ريكي، بهذا التاريخ جيمس واتسون اللي كان عمره 13 عام انتقل من رعاية التبني لمنزل أطفال بيترسيب. هو كان برعاية التبني لأنه تعرض من والده إلى أذى جسدي فظيع، وتم سحب الوصاية من والده اللي كان يعمل ضابط شرطة، وتم سجن الوالد على أساس هذا الأذى، يعني أنه أذى كان كبير لدرجة أنه الوالد سجن. وهذا أكثر شيء نسمعه عندما نتحقق من سجل مجرم خطير، وهو تعرضه لصدمة كبيرة بحياته خلته يسلك طريق الإجرام. زين، بعد ما تم سحب الوصاية من والده وسجن الوالد، والدة جيمس واتسون رفضت أنه تستقبله، لأنه زوجها كان يعتقد أنه تصرفاته مو مناسبة حتى يعيش مع أطفال. هاي الأمور كلها خلقت من جيمس شاب مضطرب وعنيف وعدواني، وغائب دائما عن المدرسة. 25 نوفمبر 1994، يعني قبل مقتل ريكي ب3 أيام، جيمس اتصل بوالدته وأبلغها أنه تم العثور على جثة طفل عمره 2 سنين. سمع أنه تم اختطافه من منطقة، وأنه هذا الطفل تعرض للخنق وتركوه عاري بعيد عن منطقة باستون باركواي، وهذا تحديدا اللي حصل لريكي. يعني جيمس كان يخطط للجريمة قبل أن يتم تنفيذها، وللأسف كان ريكي ضحية هذا القاتل المختل. عندما تم قتل ريكي، أكثر الناس شهدوا أنه تمت مشاهدته يلعب مع صبي أكبر منه بالعمر. وب5 ديسمبر 1994 الشرطة حققت مع جيمس فعلا، يعني كان من ضمن الأشخاص اللي تم التحقيق معاهم بمقتل ريكي، لكن استبعدته من دائرة الشبهات، وحاول أنه يتوه الشرطة. فشهد أنه شاف ريكي يوم الحادث وهو يراقب حفار، لأنه صادف مقتل ريكي وجود أعمال صيانة بالحدائق الموجودة بالمنطقة، وأنه تكلم مع ريكي وتوجه يومها إلى مدرسته. لكن الحقيقة هو ما راح للمدرسة يوم مقتل ريكي، وكانت الشرطة تستطيع أن تتأكد لو سئلت من المدرسة، لكن ما صار هالشي. 19 أبريل 2016 تم القبض على واتسون بتهمة قتل ريكي، لكن ما اعترف. صار إنه ما له علاقة بموضوع مقتل ريكي، لكن حمض النووي كان على ملابس ريكي أكبر دليل إدانة. ويدافع عن نفسه جيمس، يقول إنه صح، أنا شفت ريكي يوم وفاته ورفعته لأنه هو طلب مني إنه يشاهد الحفارين اللي كانوا يحفرون الحديقة، ورفعته حتى ينظر لهم من ثقب سياج كان موجود بتلك المنطقة. ويمكن لهذا السبب أنه حمضي النووي كان موجود على ملابسه، لكن فريق التحقيق الجديد اكتشفوا أنه ما كان يوجد سياج من الأساس، وهذه كذبة ثانية لجيمس. الشرطة كانت تشوف أنه تحصلت أطلقوا سراحه بكفالة من الشرطة، لكن يجب أن يقيم بعنوان محدد وممنوع يغادر بدون علم الشرطة، وحظر تجوال حتى الساعة 11 مساء. لكن طبعا مجرم مثل جيمس ما يستطيع الالتزام بالشروط. في 27 يونيو 2016 ينتهك جيمس واتسون شروط الحظر ويسافر خارج البلاد، ويتم القبض عليه بمبنى القنصلية بلشبونة. وب 12 أغسطس 2016 تم ترحيله إلى المملكة المتحدة. بعد كل هذه الأدلة والاتهامات والتاريخ الإجرامي الحافل والأكثر من هذا الحمض النووي على ملابس الضحية، المحكمة قررت أنه لا توجد أدلة تكفي لمقاضاة جيمس واتسون. شيء غريب.
بعام 2018 روث والدة ريكي طعنت بقرار المحكمة بعدم الملاحقة القانونية، وبأكتوبر 2019 تم إلغاء القرار الأصلي بعدم الملاحقة القانونية وبوجوب محاكمة واتسون. وب20 فبراير 2020 يعني بعد 26 عام اتهم جيمس واتسون أخيراً بقتل ريكي، وبدأت محاكمته في فبراير 2022 وبعد مداولات عدة ومحاكمة استمرت أكثر من 4 أشهر. تم الحكم على جيمس واتسون بالسجن المؤبد على أن لا تزيد المدة على 15 عام. لكن لو ناخذ قرار المحكمة ونقارنه بما حصل لريكي وإضافة لما حصل الأم روث، يعني الأم سجنت 7 سنوات مع قتلة الأطفال، والتهمة كانت تعنيف الأطفال. هذا بالإضافة للأضرار النفسية اللي حصلت للأم اللي بعد خروجها من السجن، لأنه روث بإحدى لقاءاتها قالت إنه بناتها مقاطعيها لأنهم ينظروا لها بعين المتهم وإنه هي السبب بمقتل ريكي. إضافة لكل هذا إنه القاتل عاش بكامل حريته لمدة عقدين من الزمن، أكثر من 20 سنة وهو عايش بحريته وعايش بأفضل ما يكون، مع إنه قاتل الطفل بريء. لاحظ إنه قرار المحكمة مجحف وما تم حكم المجرم بالمدة اللي يستحقها. أيضاً ما تم مواساة عائلة ريكي ووالدته روث بحكم يوفي القاتل حقه. والد ريكي تريفور هارفي كان قد توفى قبل 9 سنوات، وكان السبب هو الحزن على فقد ابنه بهالطريقة البشعة وعدم معرفة القاتل. هذه كانت قضية اليوم، وأنتوا شنو رأيكم؟ هل السجن 15 عام كافي بحق مجرم قتل طفل بطريقة بشعة؟ شاركوني برأيكم بالتعليقات، وشكراً.